ومن تلبيس علماء الصوفية على عامة المسلمين أنهم يقولون لهم إن الشرك هو عبادة الأصنام، وقد هدم النبي صلى الله عليه وسلم الأصنام، وبالتالي لا يوجد شرك في أمة النبي صلى الله عليه وسلم. ونقول لهم إن النبي صلى الله عليه وسلم قد أرسله الله عز وجل وبعثه إلى أناس متفرقين في عباداتهم، ليس فقط لمن كان يعبد الأصنام وفقط، بل منهم من كان يعبد الملائكة، ومنهم من كان يعبد الصالحين والأنبياء، ومنهم من كان يعبد الأشجار والأحجار، ومنهم من كان يعبد الشمس والقمر. فدعاهم النبي صلى الله عليه وسلم وصبر عليهم، ثم قاتل النبي صلى الله عليه وسلم من لم يستجب منهم إلى دعوة التوحيد. والأدلة من القرآن: قول الله عز وجل على عبادة الملائكة أن منهم من كان يعبد الملائكة، قول الله تبارك وتعالى: ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. إذن كان هناك من يعبد الملائكة، ومنهم من كان يعبد الأنبياء، والدليل على ذلك قول الله تبارك وتعالى: وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. إذن هناك من كان يعبد عيسى وأمه من دون الله عز وجل. ودليل الأشجار والأحجار قول الله تبارك وتعالى: أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. وأيضا منهم من كان يعبد الشمس والقمر، قول الله تبارك وتعالى: لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. ودليل أن منهم من كان يعبد الصالحين قول الله تبارك وتعالى: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة. يعني هؤلاء الذين تعبدونهم من دون الله كانوا عباد صالحين يعبدون الله عز وجل وحده لا شريك له، فلماذا لا تعبدون الله عز وجل مثلما كان يعبد هؤلاء الله عز وجل وحده لا شريك له؟ ومنهم من كان يعبد الأشجار ويتبرك بها، والدليل على ذلك حديث أبي واقد الليثي كما عند الترمذي قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حنين ونحن حدثاء عهد بكفر، وللمشركين سدرة يعكفون عندها وينوطون بها أسلحتهم يقال لها ذات أنواط، فمررنا بسدرة فقلنا: يا رسول الله اجعل لنا ذات أنواط كما لهم ذات أنواط. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: الله أكبر، إنها السنن. قلتم والذي نفسي بيده كما قالت بنو إسرائيل لموسى: اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. الصحابة رضي الله عنهم لم يطلبوا إله يعبدوه، ولكن نوع التعلق بهذه الشجرة وطلب البركة من هذه الشجرة هو نفس ما يطلبه المشركون من أصنامهم وأوثانهم ومن الصالحين ومن القبور ومن الأضرحة. إذن يا أخي الكريم، بعد كشف هذه الشبهة الشيطانية تبين لنا أنه لا فرق بين من يدعو ملكا مقربا ولا نبيا مرسلا ولا وليا صالحا ولا شمسا ولا قمرا ولا شجرا ولا حجرا. الجامع المشترك هو دعوة غير الله مع الله، هو صرف العبادة لغير الله، إعطاء حق الله لغير الله سبحانه تبارك وتعالى. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. ولذلك نعرف أن المشركين كانت لا مشكلة عندهم في عبادة الله، المشكلة عندهم في ترك الآلهة والأنداد. إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون: أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون.